عم تطلع الحوت. هيا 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 هيا. شو مطلعة أنا؟ لك إيه شو هاي؟ واليوم استعدوا لأحلى vlog على القناة، تجربة أول مرة بعملها ورح صوركم إياها، بس إن شاء الله تنجح يعني هيك هيك. ورح نعمل تجربة بدبي كتير حلوة، وصراحة كتير مشجعين لأنه هي أول تجربة لإلي ولرنين ولأمير كمان. تتذكروا لما غنيت لكم مرة عندك بحرية يا ريس؟ هالمرة إن شاء الله يكون البحر كويس، شكله بكرة الغدا سمك، بس لنشوف قد إيه رح تكون السلة ملانة. وفيكم هيدي الرحلة الصيد اللي نحن اخذينها فيكم تاخذوها الصبح بكير، بيطلع لكم سمك اكثر، بس فيكم كمان تاخذوها بعد الظهر. صراحة نحن اخذناها بعد الظهر، فضلنا كمان هيك كرمال ادم. مدتها رح تكون 4 ساعات. ادعوا لنا بالتوفيق وبالسمك الكثير. هلا قد ما زبطوا لرفيقه انا يمكن اصطاد اكثر منه. خلينا نشوف هلا مين رح يربح اليوم. بدنا نشلح من اجرينا؟ يلا ما بيأثر. ادم خليك هلا بنرجع. شو قدومه مبسوط؟ اهلا وسهلا. هلا رنيم نغني كوكتيل الجمال. اول ما طلعنا على ال boat بلشت التحضيرات، لبسنا ال life jacket وحتى ادم كمان لبس، كان في عقده، واكيد عطونا safety training وسالونا اذا بنتضايق من الموج والبحر. برافو، give me five، give me five، يلا give me five، قولي give me five. Just show like you know how to swim in case. يعني مثل ظرف الشاي، الله وكيلك اذا نزلنا بالمي ما بنقعد نطلع. So, this is São casas para quem quiser passar. Onde a vida طيب انا اليوم المقدم الثاني. انت لنشوف هلا مين رح يصطاد سمك اكثر. هلا هون الفكرة، بنشوف. Que são casas para quem quiser passar. Onde a vida, onde há brilho com certeza. على فكرة قد ما في شوب بس هون برد. بضل في هوايات بالبحر. يلا هلا رح نسرع شوي، تهدوا منيح. هي أول مرة بمشي بهالسرعة بالمي، عم بتطرطش والهوايات بياخذوا العقل، بتحسوا حالكم مالكين الدنيا. ايه كثير. هلا راس مالك كم سردينية صغيرة وخلصت. والله بتشوف إذا ما حطلع لك هامور. أقول لك حتطلع الهامور أو لا؟ تفضلوا شرفونا. صورها يا سهر، صورها. هيك مقضيتها رنين. صور صور صور، ها صور صور. في امواج بتخوف. ها يعني عندك ما في شيء لانه بننقل لهونيك. والله فكرنا طلعنا سمك. ايوه شو؟ طلعت سمكة. هي رزان. معلم اذا اول مرة بصطادوا هيك. وين البراد c'est bon؟ ايه يلا يا رنين فوق. يا رنين، يا معلم. شو يا فخر الدين، طلعت سمكة ولا بتشبر غلبوك؟ شو؟ ما في اصوات هونيك. شو يا استاذ فخر الدين؟ Non, non, non. Oui, il y a un problème. شوف شو هي المشكلة اللي عندك رنين؟ شكلك طلعتي shark. فخر الدين هفش يا فخر الدين، شو طلعت؟ يا فخر الدين والله شكله سمك مقلي، بكره السمك صغير. صاروا اثنين لفخر الدين، اثنين لبيتش بير. انا يلا جو. اوه ارجينا ارجينا. يا فخر الدين قرب قرب فرجينا السمكة شو حلوة. بس حرام. هذا الغدا بكره. Fish. Where, where? Yeah. Calamari, calamari. اوه. Don't bring it up. Just keep it inside the water. هي فخر الدين. little bit up, a little bit up. Yeah, stop, stop, stop. Stop, don't up, don't up. You shoot ink, the black ink coming here for you. يلا عم نطلع كالاماري رزان. هي أميرة شو عادة ينتحر. So wait until it swallows the fish. Move this side, move this side. Hey, side already. See the ink? The shoot ink. That's why I say keep it in the water, otherwise all come here. Okay. كالاماري يا عيني، هلا على الكالاماري provincial غير شكل. It's a cuttlefish they call. ميرا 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 go. يلا رنين، go go رنين. واحد اثنين ثلاثة، رنين يا حياتي. أمير طلع كالاماري. Stop stop. سلطان ابراهيم، ايوه على السلطان ابراهيم. Move, move back, move back. لا صوركم انا اليوم. ايوه كمان سلطان ابراهيم، سلطان ابراهيم. Yeah. Small barracuda. هي بركة. هي براكودا. Yeah, stop. حرام صغيرة، صغيرة. Small، ها؟ Small. ليك امير لهلا بيت شبير ربحانين على بيت فخر الدين. نحن ما بنطلع الا سلطان ابراهيم. شو اسمها هيدي؟ هيدي مش سلطان ابراهيم، بعرف. What's her name? بريم. بريم. Drop your line again. براكودا. No, maybe it's Who same one. cleaning the fish, mom or Fakhruddin? شبير، شبير cleans the fish. Clean the fish. انا حفرجيك هلا مين رح يطبخها، بس تطلع طول بالك لهون. Cleaning. شبير. هي fish، خلينا نشوف شو طلعنا. سوار سوار سوار. شو طلعت؟ ايوه صغير. يلا ما يصير بداية موفقة. ما شاء الله. هيدي هيدي ريم؟ بريم بريم. بريم. سميتها ريم. هذا الكيس ها؟ شو اجبن؟ خروطي؟ يطلع شو؟ شو رزان كيف السمكات؟ ما في شيء. لا والله ما قلت لي حد يدق لي للهامور. ما في سمكتي شو بيقولوا؟ سلتي فاضية بعدها. خلص سلطان ابراهيم. لكن السر اذا عم بتفكروا بسمكه معينة ما بتطلع لكم، كنت تفكروا بسمكه ثانية لا تطلع لكم. انا بدي هامور. سلطان ابراهيم وينك؟ شو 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 سلطان ابراهيم؟ شو سلطان طلع ابراهيم؟ سلطان ابراهيم؟ No سلطان ابراهيم. ما بدكم هامور ولا هامور، ما في شيء. بريم. انا سامعه في بسينه فيش؟ هامور. هامور؟ هامور هامور. Give her a shark. يلا take it take it، احسن ما يقولوا انا ما بحب زعبر. طلع انت قول هيدي انا. ايوه بريم بريم. لهلا صرنا مطلعين بس سلطان ابراهيم وبراكودا، رح نغير المحل بركي بيطلع لنا انواع تانية كمان، بس تجربه بتاخذ العقل، يعني بكره الغدا من عرق ايديكي. هلا انا كله عم طلع سلطان ابراهيم كاني عامله عقد معهم. شكله المحل الثاني خير علينا. يلا رنين عم تشدي صرتي بنص ال boat. ايوه. You wait, don't stop. You looking at me. بدي اطمن. يلا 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 go go, don't focus there. You have nice fish there. Oh, it's very far. Yeah, because the fish take line too much. يا ويلي تعبت. يلا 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 يلا. يلا يلا. Oh, don't stop. Feel like you don't the fish. هامور، eh? I'm sure هامور. هامور؟ هامور هامور هامور. يلا يا امور، طلع لك هامور يا امور. يلا don't stop. You're gonna miss هامور now. يلا يا رزان. If you lost it now, no more coming again. يلا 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 يلا. Yeah, good fish there. You can help me. Shark كذا. يلا go، يلا go ادم، يلا بس ماما ماما ماما، يلا go. Help me, help me. Go go go. Go, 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 Sonia, go. It's near, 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 near. Look, look, look. يلا يا رسان، يا يا 1. Go, calamari. Quel gros poisson, ça ne baigne pas. Pas que ça ne baigne, ça en surface. Une nette, ça en surface. Ça en surface, aucune queue. تعال بقى. يلا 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 يلا. والله. يلا go. Help me, help me. لك ما قادرة بقى. يلا يلا. Help me, help me. Help you what? You say one big fish. يلا go. You say you want big fish. Now big fish. Come يلا. Adam, no problem. Mama, mama, mama. اترك امك، عم تطلع الحوت. Hey. يلا. صار عندي يلا عضلات. دينا here. يلا. لك صار عندي عضلات. Stand Ibrahim. يلا stand Ibrahim coming. Coming, coming, coming. Adam, no, no problem. Let's mama catching dinner. ادم عم عم طلع لك الغداء. يا ويلي عضلت. Hey, Adam, oh, Adam, Adam, up. Go, go, go. This is Sultan Ibrahim. اف شهيد الله، لازم يطلع حوت من هون. ما بعرف، شديت شد الدنيا يا زلمه. Oh, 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 hopla. اوه. Shark. Shark. Baby shark doo doo. طولت لطلع السمك، ما طلعت كثير، بس اخر شيء ختامها مسك لنشوف. صرت مشجعه شو عم بسحب. بدي هامور اسرع. Needs هامور. هيا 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 هيا. ايه ايه، شفتها هلا شفتها. عم شو بتضوي. شو مطلعه انا؟ مطلع كائن فضائي انت. هيك عم بتضوي. لك ايه، شو هاي؟ It's glowing. شكلي مطلعه ميمو. اوه wow، شو هيدا؟ اوه. اه يا رزان، اه يا رزان. اخ طولت لطلع سمك، بس اخر شيء طلعت سمك. انتو شو طلعتوا غدا؟ انا لك شو طلعت؟ اذا بقول لكم قديش شديت، بقول ما بقى قادره اسحب. قد سحبنا لحتى طلعناها، رجالين ومحسوبتكم، بس اخر شيء شو رايك؟ شو رجال؟ You support your fish. غير شكل ايه؟ Not your fish, it's my fish. بكره معزوم على الغدا. I will for you. بكره your lunch عنا. Yeah. Okay، بابو ظبي. لا خلص، لا هامور هذه بدها coriander with carrots. You already cook it, eh? Yeah, I have cooking channel. Yeah, I cook it already. You need to wash first. والله طبختها، بكره على الغدا معزومين. رح احشيها شو؟ كزبره، قول كزبره، كزبره، جزر، coriander، carrots, garlic and in the oven. وشو بتطلع أكلة يؤكل، دي يؤكل، يؤكل، يؤكل. Good. Yeah, translates for super tasty. Yeah. أنا بس بطلع. ما في salmon this water. ما في أنا هي Supermarket. سوبر ماركت. أنا هلا صرت شو بس بطلع هامور و queen fish. و queen fish و king fish وما بعرف شو. أنا سلطان إبراهيم، هيدا شغل أمير ورنين. سلطان إبراهيم في down. ما في سلطان إبراهيم، خلص queen fish وطلوع. Queen fish. لا queen fish. رزان بالعكس، بدك تقولي بدك سلطان ابراهيم لتطلع queen fish زياده. طيب يلا بدي سلطان ابراهيم. Yeah. سلطان إبراهيم only. بكره انت معزوم على الغدا سعادتنا. ما طلعت اخر شيء، طلعت king size. طلعت ال queen الملكه، طلعت الملكه. لا no no خلص هيك منيح. اجت الرزق. Hold here, hold here, no problem. بخاف. Up, up, hold here, hold here, hold here. بسم الله، خلص هلا اجت الرزقه اخر 10 minutes. اخر 10 minutes اجت الرزقه، ها؟ قلت له لامتى رح يجوا السمكات؟ قال عندي عندهم اجتماع، هلا بس خلصوا بيجوا. كمان لا لا خفيفة خفيفة هيدي خفيفة. راحت. Oh my God. راحت. I told you today this fish don't like video. I told you. At the moment you start video, pop, gone. تجربة كانت كتير حلوة وفعلا ممتعة، والحلو بالموضوع إنه بتتعلموا بالأول، بس أعطوا حالكم شوية وقت رح تلاقوا حالكم صرتوا خبرة. بتعرفوا لما بتتقل السنارة وإمتين تشيلوها من المي، وحتى قد إيه كبر السمكة إذا صغيرة ولا كبيرة، هي وبعضها بالمي، وأكيد هيدا كله من تقل السنارة. هيدا غير أنواع الأسماك اللي عن جد بتتعرفوا عليها يمكن لأول مرة، بتكونوا بتشوفوها بالمحلات بس لما بتصطادوها هيك غير، بتعرفوا شو اسمها وحجمها وكل الأخبار عنها. Tell me what you want from me. Tell me what you wanna hear from me. 내게 말해봐, 봐. 아직 아물지도 못한 상처 속에 의미를 찾고 있는 날 봐, 봐. تأكيدا انه بعد الظهر كان معنا حق، وصلنا على وقت الغروب. شوفوا الشمس، منظر بياخد العقل، اللون، البحر، الهوايات، الرواق، احلى من هيك رحله ما بقى فيه. من بعد ما اصطدنا السلطان ابراهيم والبراكودا واكيد ال queen fish يلي انا اصطدتها، هلا رح فرجيكم قد ايه كبرت. I don't wanna lose myself again. 이게 사랑인 걸까? وهلا جاهزين لتشوفوا شو اصطدنا، تعالوا شوفوا. Amazing. Yeah. Yeah. وهيدي اكبر سمكه، وطبعا انا اللي جبتها.